في واحد بيحكي ويقول: كنت ساكن لوحدي في شقة صغيرة كده على قدي، والدنيا ماشية لحد ما اتعرفت على واحدة زميلة في الشغل. حبينا بعض وقررنا نتجوز. بعد الجواز بقت هي الست والراجل والكنبة والسجادة في البيت، مسيطرة على كل تفصيلة. وكنت مبسوط لأني بحب أبقى مريح دماغي ومش بحب أخد قرارات كتير. المهم، في يوم حصل خلاف بسيط بينا وخرجت من البيت أروح عند أمي شوية. رجعت بالليل لقيت الباب مقفول بمفتاح تاني. جربت مفتاحي مش شغال. كلمتها مردتش. كلمت صاحبتها، قالت لي هي قالت إنها غيرت الكالون وبتقولك ما ترجعش غير لما تعتذر. أنا واقف في نص الليل قدام باب شقتي اللي بدفع إيجارها ومش عارف أدخل بيتي، ولقيت نفسي بكلم البواب وبقوله: هو ينفع الواحد يكون متجوز وبرضه معهوش مفتاح بيته؟ البواب قال لي: يا بيه، المفتاح مش في جيبك، المفتاح في كرامتك. لو كنت مكاني كنت هتدق على الباب ولا هتدق على كرامتك؟ اكتب لي رأيك في الكومنتات ودوس لايك لو حسيت القصة لمستك، وما تنساش تشترك عشان لسه عندي كتير.